وقف كامل كامل كامل. ايوه هيك، ايوه هيك. شباب بس عم نخبي شغله. الله يرضى عليك. شو عم نخبي شغله بس دقيقة. شو؟ يلا روح. فوتت العشاء على العمود؟ ايه روح. شباب اقسم بالله، اقسم بالله، اقسم بالله انه حاسس حالي ملك، ملك من ملوك هي الدنيا. طارق خليني امسك الجوال، اقلب الكاميرا وانت انا اعرفه؟ انت اشرح ثواني. وين شو اسمه هذا الكاميرا؟ يلا اول شيء بداية ما ندخل البيت انا حاط ايدي هلا ما حدا يشوف. لا اطلع لبرا. يلا اطلع لبرا. بس ثواني لا يقفل علينا الباب. الا يلا يا بسم الله الرحمن الرحيم. او دقيقة دقيقة، ليش ليش ليش، ثواني ثواني ثواني، ها دقيقة. معك ال ticket؟ معي ال ticket. ticket الله. تمام يا جماعة. خو ما في اسم، ما في اسم هو. مرحبا وسهلا فيكم ببيت طارق الحسكي، تعالوا. هذا طبعا برج، اكبر برج بميونخ. فضحنا صحيح. روح ليش؟ حط الكرت، حط الكرت مشان الطاقة، حط. الله لا يوفقك فضحت. اول ما تفوت على البيت عزيزي المشاهد، تعال خش خش لعندي، خلينا نسكر الباب. الابر يصير بدل الباب. الكلاسين الله. تعال تعال، أول ما تفوت، خش لعندي. ايه خش خشيت. تعال هيك. هذا الحمام هون. كلسون طارق ابيض. لا لا انا هاد كلسوني. انا هاد كلسوني. هاد كلسون وائل، هاد كلسون ايهم. وهون بخرب. هون واحد بيخرب. وهون شوفوا حتى ما في عندنا دوش واحد، في عندنا دوشين. عندنا دوشين، هذا يغسل حتى كرامتك. هذا حتى كرامتك يغسل. هي دوش وهي دوش، هذا لوائل للقصير وهذا للطويل. حتى ليك في مراية انت عم تنقبر، هي للبنات عشان اجوا عندنا ما ممنوع البنات. شو؟ هي مشان البنات سووا مكياج. ايوه بس احنا هلا نشيل هلا، احنا ما بدنا ما بدنا اياها، ما بدنا اياها، ما بدنا. وهون وائل وايهم عم يدخنوا هون بهذا المكان. فضحت. ليش؟ لانه هون معقول طلع البرج عم يشوفنا؟ no no مزح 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 هون. بعدين تفوت عند الكوريدور. يا بسم الله، يا فوت فوت. قلت لي وحده هيك. هدول شرابات حطهم بالجيب، ما دخلكم. ايه لا تفضحنا. شوف ال skin care، شوف ال skin care، شوف تنظيف البشرة، شوف تبع الوجه، شوف العطر، شوف القصص، شوف الحكاية، شوف زدني هدول عليهم، شوف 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 man man. كفي لعندي، كفي لعندي هون. شو بدك تسمع راديو؟ طيب الجرابات، جرابات. خلينا جرابات. هي هاي مشان الجيم، عشان بس انزل على الجيم. كرياتين هذا. تمام، فوت لعندي. هون بقى عندنا المطبخ، هون عندنا المطبخ. هاد رح يتم صنع فيه اطيب اكل بالكوكب. جزمز جزمز. قرب لعندي. وبابا غنوج. قرب لعندي. هي بتصنع الكافيه. نعم. هون ميكروويف. نعم. هون طبعا كاسات وما كاسات امبارح اشتريناهم. نعم. وهون في عنا الجلاية. الجلاية لانه وهون في عنا طارق. هون في عنا وائل طارق. وأيهم. طبعا انا ما بحب تعب ايدي بالهذا. وهون شوفي هون براد شكلنا ما حنستعمله، ما في شيء فاضي، فاضي مثل خلقتك. طيب هون نجي على غرفة المعيشة. كفي لعندي. هي شايفينها قدامكم بتصير تخت، ورجيهم كيف بتصير تخت؟ ارجيهم. رح ورجيها. كيف كانت تنفتح؟ شفتوا هذا مشان اذا اجانا guest يعني. بس اسمع، هو راح ينام هون، الضيف راح ينام هون، بس شو عنده؟ لا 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 طلع طلع شوف شوف. ايه عنده اطلالة الشاشة هون، تمام، يحط نتفليكس او شو. بس اسمع، الضيف عنده اطلالة بالبرج ال 16. 16. طب ارجع لعندي لورا، ارجع لعندي لورا وسكر لي اياه، سكر لي اياه، سكر لي اياه. سكر لك اياه من هون، يتسكر يا جماعة. شوفوا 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 التطور، شوفوا شوفوا شوف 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 الحركات. ايوه يا وديع، هلا يتسكر. دلاني. شباب هذا شلون بتسكر؟ انت سكرت بشو اسمه؟ بس خلص افتحها، افتحها ورجيناهم تطور خلص. فتح. علامات ايد مين هدول؟ مو من هون الاطلالة يا جماعة، هيك مراجل مراجل الاطلالة. نجي على غرفة النوم. هلا بنجي على غرفة اللي ننام فيها انا وانت. استغفر الله. يلا يلا تعالوا. هون انا ووائل رح نشمط الوطن العربي. هون نحن غرفة العمليات. شوف التخت، شوف التلفزيون بيتحرك. التلفزيون يتحرك وهيك اموره بالسليم. بنروح لا هيك، فيك بنروح فيك تلزقه بالحيط. فيك تلزقه بالحيط. كسروا كسروا كسروا. المهم بس انت ما بتعرف شو وراها البرداية يا طارق. لا انا اللي بعرف. افتح لي كمان اطلالة بس كمان ما بدي إطلالة. نفتحها من هونيك، من هاي، من هون الازرار هاي نفتحها مشان ما تعذب حالك وتقوم وتفتح هيك. صح. يعني عرفت علي؟ صح. فهذا هو البيت الجديد يا جماعة، تشاركنا فيه انا وطارق، اشترينا. ويلي بيقول انه لا لا، حطه من هون. يلي بيقول انه هذا البيت انتو، اللهم صل على النبي، اخذينه يوم واحد، اذا بتضلكم عم تتابعونا رح تشوفوا انه كل يوم نحن هون. نعم. ايه. غير عن هيك في عنا بالمكان اللي نحن عايشين فيه جيم ببلاش، صالة سينما، صالة سينما، مش اذا حدا منكم اجى لعنا نروح نحضر مع بعض فيلم. وتخت تخت فيه بصالة السينما. صالة يعني إذا سينما. بدكم- حتى في بوش، اقسم بالله امبارح انت ما نزلت معي. انا لسه ما هون السينما هي مو سينما سينما انه والله كبيرة، لا. بس في بنحط شيء 12 كرسي 20 كرسي هو محطوط. في عندهم 20 واحد يحضروا فيلم، وقدامهم في آلة مشارعة شغالة وحاطين لك تحت ملح وما ملح، بتعبي لحالك. قيمة السينما، قيمة من السينما. بالطابق الخامس في مكان بس للتصوير، يعني هنيك اذا بتروح تساوي فيديو كليب بينعمل بس اماكن تقعد صالة تصور فيها. ال gaming لا تنساها. في صالة gaming، في شيء وما في شيء وقصص PlayStation، PlayStation، وحتى في شطرنج. طارق بدنا نجيب PlayStation. نجيب PlayStation، هات 300 يورو. هات. هات 300 يورو. زدت 300 هلا. لك امبارح 100 يورو. اقسم بالله هلا. لك ليش ورا الكاميرا 300 يورو متت؟ لانه بعرفك ما راح تدفع. لك 100 بس انا اللي راح اكل. امبارح قلت لك هات 100 يورو. هات هلا، هات 300 يورو هلا بدفع، قسم هلا بطلبه وعيون امي هلا بطلبه. نعم بقلبك شو انك كفو. نعم بقلبه شو صاير كفو. شباب ما بعرف كتبوا لي على ال 100 مع المليون 300,000. بدي اجي لعندكم يا شباب. لا شباب لا حدا يجي، شباب لا حدا يجي بلا اكل خرا يا شباب، لا حدا يجي بلا اكل خرا، لا حدا يجي لهون. الله عليكم. غير صالة هذا كلياتها في شغلة ثانية، في مكان المساج. يعني انا اليوم حضر جسمي من ال live، عملت كثير حركات على ال live، خلصت بدك شيء 24 ساعة في تحت شغيلة، بتنزل الشرفات تشطح مساج. بدي اسالك بس بشرط ها مع بروستاتا. لا حبيبي ما بخلص ما بخلص. بس اسمع، ايه. تشتغل في بنت؟ إيه، الصبح بنت، المساء شاب. امشي اليوم الصبح مو هلا الصبح؟ في موضوع انا فايت، انا عندي متابعة بس تصل لي يعني قال البنت حاطين عمرها شي 80، عرفانين الطبخة كلياتها. يلعن شندي خر على المتابعة. انا فاضي لحتى اتصور عرفانين الطبخة. انا فاضي لحتى اتصور معه. غير هيك، غير هيك شيل كل هذا عن جنب. نعم. في النادي تبع الحديد ال coach بنت. فهم علي، فهم علي، فهم علي، فهم علي. اول ما تفوت تجي لعندك دغري تزلك وزنك، تعطيك التمارين لازم تعملها، وحزير شو؟ حيط، حيط كامل كله بشاكير واناني Red Bull. هاي لإلك، هاي لإلك. هي تدربني؟ هي تدربك. وما في حدا في النادي، ما في حدا، يعني ما في حدا. هلا الي. وبالطابق تبع النادي الحديد في مكان قعدة هلا بتنزل تفتح فيه سيجارة بيصرع. شو عم بتغني؟ امشي روح سوي جولة. بس ما في مسبح يا زلمة. هاي الشغلة قسم بالله. تعال احزر شو نعمل بهي الساحة الكبيرة، نجيب هذا المسبح اللي بينتفخ وامرنا الله، كل ما تنزرك بتشخ بقلبه، بنعبيه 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 بعدين بنشك. من هون نحطه بالبيت. ايه والله. ليش؟ انا خايف يكون في كاميرات عم يراقبونا. لا يا زلمة، شو انا في عنا ال privacy عالية. شو؟ privacy. privacy؟ شو يعني؟ يعني الخصوصية عالية. خصوصية؟ انت مخلي خصوصية، انت خصوصيتنا كلها ناشرة للعالم. انت فضحتني، انا حتى وانا نايم مطوبز فاضح. انت كلسوني بينته للعالم. بتعرف حبيب.